الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آية نمبر 186 أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون